وصدقوني واقولها لكم بالفم المليان، اقسم بالله ان المرأة تكره الرجل الديوث وتستحقره، وتحترم جدا جدا الرجل الغيور اللي يحافظ عليها ويصونها. واحد من اكثر المواضيع المستفزة والمنتشرة حاليا اللي هو موضوع انتشار الدياثة وضياع الغيرة تماما. قبل يومين انتشرت تغريدة لاحد النكرات هداهم الله يستعرض فيها جسد زوجته في منظر يثير اشمئزاز كل عاقل مستقيم. بالنسبة للشخص وزوجته ما راح اتكلم عنهم، لكن انا عتبي على كل شخص عزز لهم او حتى بارك لهم. حنا ولله الحمد نعيش في بلد مسلم محافظ يعتز بهويته الإسلامية، وكل تصرف ينافي هذه الهوية تأكدوا أننا بنرفضه ونستنكره جميعا. وما بنرفض اللي سوى الفعل لوحده، وإنما بنرفض كل من أيده كذلك. أنا اليوم أخاطب كل مسلم غيور أنه إذا شفت فعل ينافي الغيرة ما أقول لك هاجم صاحب الفعل واشتمه، وإنما أقول لك أرفض الفعل وحذر منه ووضح مدى خطأه وخطورته، ووعي كل من تستطيع بأهمية رفض هذا الفعل وعدم تقبله. وصدقني ما عاد صار يكفي أنك تستنكر بقلبك فقط، وإنما لازم تتكلم وتوعي وتنصح وتوجه. وزي ما هو نشر الصورة ونشر هذا الفعل، فإحنا لازم ننشر الوعي كذلك ونحذر الجيل ونوعيه. الرسول صلى الله عليه وسلم دخل على عائشة ووجد عندها رجل جالس، فغار النبي صلى الله عليه وسلم وغضب وبان غضبه في وجهه، فقالت عائشة: يا رسول الله إنما هو أخي من الرضاعة. وكذلك رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام امرأة تتوضأ بجانب قصر في الجنة، فسألها: لمن هذا القصر؟ فقالت: هو لعمر بن الخطاب. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: فتذكرت غيرته فوليت مدبرا. يروى كذلك أن علي بن أبي طالب كان يقول: أطفئوا السراج لكي لا يرى أحد ظل فاطمة.